مساء الخير. يعني ايش ترجعها؟ يعني ماذا اقول لتخفيف ما حدث؟ يا اخي المصريين شوي عصبيين يا اخي، الواحد ما يهزرش معاكم. انا كنت بمزح بس، يعني بعدين يا اخي نمزح معاكم ثلاثة. يا ساتر يا ساتر. لا بنهزر فعلا بنهزر، يعني احنا اسفين يعني نتراجع. الاهلي ده حكايه. طب ممكن نلعب مع بعض من غير الاهلي؟ يعني في فكره من غير الاهلي ممكن يعني يكون في حل ان احنا نلعب مع فرق اخرى؟ لازم الاهلي؟ مشكله القميص الاحمر ذا. اليوم النسر كذا حلق في سماء جده وفين يوجعك، ما تسمع الا وزيو واحد، زيو اثنين، زيو ثلاثة. بس كويس انها ثلاثة، يعني في تقدم. طيب في تقدم في النتائج. ما تقدر تقول والله المباراة تحكيم ايش؟ انا عايز حتى التحكيم مش هتلاقي عذر. اصلا كانت في لعبة مش عارف ايه، برضه ما تتلم. فرقة عظيمة، فرقة عظيمة والله. الاهلي فريق عظيم، فريق عظيم. يعني جيبها كذا يديها كذا يقول لك عذر. فرقة فارقة. انت جايب بنزيما وكانتي وعبد الله وسعيد ومحمد وكل الشلة، ما في. والله يا اخي فرقة الاهلي دي فرقة فيها روح، فيها حيوية، فيها حياة. يمكن هذا سر عظمة النادي الاهلي وهالجماهيرية العظيمة اللي موجودة له في مصر وفي الدول العربية. تأهل الاهلي المصري لنصف نهائي كأس العالم. حدث كان الكل يتوقع انه لا احنا يعني نستضيف الاتحاد راح يروح لدور نصف النهائي. لا على فكرة الاتحاد كان كعبه عالي على الاهلي وعنده نتائج تاريخية احسن من الاهلي. اليوم جاء الاهلي سدد كل الفواتير، قال لك تعال انت حسابك كام؟ خذ ها وتبس، حط تبس. السؤال اللي يطرح نفسه، ليش الاهلي سوى كل هذا؟ كل ما تكلموا يقول احنا فزنا على الهلال. ايوه مالي شغل فيك، انت لعبها. يعني نتكلم اليوم عن الاتحاد مسوي بصمه. وين ما تشوف الاتحاد بعض جمهور الاتحاد يقول يا اخي لا تسخنهم علينا اذا ما قدرت تفوز على اللاعب المصري. يعني مع احترامنا وتقديرنا، ما في شك ان الانديه السعوديه هي العنوان الرئيسي لكره القدم العربيه الحين ولا نقاش. فكره ان الدوري السعودي هو الاقوى عربيا هذه تجاوزناها خلاص، هذه معروفه من زمان. خلينا نكون واضحين يا اخي. بس الناس تزعل محمد يا عمي، اللي يزعل الله المعيوف. انتظار هدف الاول لمصعد النادي الاهلي من علامه التسامح. معلول تاريخيه في قلب جده. والاهلي عالي. مساء الخير. يعني ايش ترجعها؟ يعني ماذا اقول لتخفيف ما حدث؟ يا اخي المصريين شوي عصبيين يا اخي، الواحد ما يهزرش معاكم. انا كنت بمزح بس، يعني بعدين يا اخي نمزح معاكم ثلاثة. يا ساتر. لا بنهزر فعلا بنهزر، يعني احنا اسفين يعني نتراجع. الاهلي ده حكايه. طب ممكن نلعب مع بعض من غير الاهلي؟ يعني في فكره من غير الاهلي ممكن يعني يكون في حل ان احنا نلعب مع فرق اخرى؟ لازم الاهلي؟ مشكله القميص الاحمر ذا. اليوم النسر كذا حلق في سماء جده وفين يوجعك، ما تسمع الا وزيو واحد، زيو اثنين، زيو ثلاثة. بس كويس انها ثلاثة، يعني في تقدم. اي مشجع لاي فريق في العالم ان سألته عن اسم فريقه يجيبك كذا، لكن الاهلاوي بالذات ان سألته عن اسم فريقه يتعجب. الا تكفيه اجابة اهلاوي؟ من يحب الفارس المصري الاحمر يجيب ان سألته طبعا اهلاوي. وكأن جمهور الاهلي في مصر وفي الوطن العربي يؤمن
ان الاصل ان تكون اهلاويا. هكذا الاهلي وهكذا جمهوره وهكذا كل ما ينتمي اليه. كادوا من فرط حماسهم ان يتحول لون العشب الاخضر في الملعب تحت الاقدام المشتعلة للون الاحمر، مثل كل القصص الاسطورية. نسج الاهلي قصته من بطولات وانتصارات وانجازات مثل كل هذه القصص الاسطورية. من يطل من نافذة الاهلي خالد على مر السنوات، في اول الحكاية او في الوسط او حتى في منتهاها. لا يبدو الاهلي بحاجة الى تلك البروتوكولات. الحكاية طالما فيها الاهلي تبدأ منه وعنده. الاهلي في مصر اكبر من فريق ومن بطولة ومن اهداف. لقد سمعته في بيوت اسر مصرية بسيطة يدوي من النوافذ معلنا ان للفرحة هتاف. اعرف بعض الناس في مصر يعنيهم اولا ان يفوز الاهلي ولا يهم ما يحدث لهم، يكفيهم ان يحتضنوا الفرحة والتيشيرت الاحمر، وما فاتهم في الواقع ستعوضه الاحلام. الاهلي